السلام عليكم. في حلقه جديده. الحلقه ديال اليوم بطبيعه الحال تعطلنا فيها واحد شويه اللي هي ديال السكين كير ولا المنتجات اللي كنستعمل في السكين كير ولا العنايه بالبشره اللي من خلالها كنطرقوا لاهم المنتجات العضويه الطبيعيه اللي ممكن اننا نستعملوا في المنازل ديالنا لكل نوع بشره على حده. الانواع ديال البشره فهي عديده ومتعدده، وكل شق منها كينقسم الى جوج ولا ثلاثه، بحال مثلا الشق ديال المختلطه دهنيه، كاينه اللي كتكون مختلطه وكاينه اللي كتكون دهنيه، وكاينه اللي كتكون دهنيه وتعاني من حبوب وزهام، وكاين اللي عندهم لي زامبيرفيكسيون اللي هي نوع يعني من التهيج ديال البشره، ولكن كتكون هذه البشره عرضه لاكني ولا الحبوب كذلك حتى هو تيجي انواع، لان كاين اللي كيجي اكوز ديال مثلا لي تروبل هرمونال ولا الكونسوماسيون بزاف ديال الماتيير غراس ولا المشتقات الحليبيه وما الى ذلك. 3 نقاط ممكن نهضروا عليها في حلقه بوحدها هذا الشق هذا لانه شويه طويل، وتتبقى الطبقه ديال الانواع الاخرى. كاينه عندنا العاديه اللي هي المعتدله، وكاينه الجافه، وكاينه الحساسه. وبالنسبه ما بين الجافه وما بين الحساسه فهناك كاين واحد الفرق بسيط جدا في المنتجات. اليوم بغيت نوضع يعني امامكم بعض المنتجات الطبيعيه العضويه اللي ممكن تستعمل كل نوع ديال البشره على حده باش دير ليكيليبر ولا التوازن على مستوى ديال البشره، باش ما يجيناش طويل. انا حطيت حدايا يعني بعض من المنتجات العضويه الطبيعيه اللي ممكن انكم تستعملوا في المنازل ديالكم بكل امان ومن مأمن، يعني ما تكونوش خايفين من حيتاش اي منتج حنايا استعملناه الا في بعض الاحيان كيكون عندنا منه مخاوف. ولكن الجميل في الامر يعني بالنسبه للمنتجات الطبيعيه خاصنا نعرفوا غير اشنو غادي نستعملوا من المنتجات، لان بحال مثلا حدايا هنايا انواع من لي زارجيل اللي هو الطين ولا الصلصال، فهو فيه يعني انواع متعدده وياتي بالوان وكله عضوي، لان الاصل ديالو كيجي من التربه الاصل ديالو، وتيتم السحق ديالو والتنظيف ديالو السحق ديالو وما الى ذلك حتى تيولي لنا على فورما ديال بودره باش يصلح لنا اننا نستعملوه بطريقه يعني سهله. لي كاليتي بطبيعه الحال فيه لي كاليتي، يعني ما عرفتش كيفاش نقول زعما فيه انواع. النوع الجيد هو النوع اللي كتستعمليه وكتحسي باللي راه فين الملمس ديالو رقيق، ودغيا تتشربوا البشره هو رطب الملمس اصلا، يعني كيكون باين صافي. النوع الاخر الرديء منه حيتاش فيه 3 تقريبا ديال لي كاتيجوريز، ولكن النوع الرديء كيكون بحال محبب بحال محجر بحال فيه شوائب ما كتمتصوش البشره وما الى ذلك. عندي هنايا انواع ديال الطين اللي هي اليوم انا قلت لكم الحلقه خاصها تكون الماست هاف. معنى الماست هاف يعني المنتجات اللي خاصها تكون ضروري عندي في المنزل للتنظيف. قبل ما ندخل الشق ديال نوريكم الانواع ديال لي زارجيل، غنوضح لكم واحد النقطه مهمه عند الغسل. الوغ حنايا علاش كنغسلوا البشره ديالنا؟ كنغسلوا البشره ديالنا لان مثلا مع نهار طويل مع الاوساخ والاتربه والعرق وبزاف ديال الحوايج، فحنايا كنبغيو شنو علاش قلت لكم انا علاش كنبغيو كنغسلوا غير باش نحيدوا الاوساخ والاتربه من البشره ونبقاو محافظين على التوازن ديال البشره ديالنا. مفهوم؟ هذا هو المفهوم الاصح في الشيء. اذا حنايا شنو محتاجين اداه غسل تكون طبيعيه. ادوات الغسل سبق لي هضرت عليها بزاف ديال المرات. ادوات الغسل في الطبيعه عديده ومتعدده. كاين ما هو يعني كي ابسوربي الزيوت كلي زارجيل بحال الطين، انواع الطين كلها، الطين والغسول كله، لانه كله داخل في شق واحد. وكاين ما هي تحتوي على ماده الصابونين ولا ماده الصابون الغسليه بحال ليكوريس، بحال الجوجوبيه. ليكوريس اللي هو عرقسوس، الجوجوبيه والحلبه وما الى ذلك، يعني من هذه المجره. الشيكاكاي كذلك تحتوي على ماده الصابونين، يعني عندنا بزاف داكو. وكاين ما هي كتلعب على جوج الحوايج، كتلعب على الشق ديال بحال مثلا الناس اللي عندهم لاكني، رغم ان هذا ماشي الشق ديالنا ديال الحلقه، ولكن غير حيت جاءت في السياق. بحال مثلا عندنا النيم، البودره ديال النيم ولا السبيرولين ولا الزعتر ولا السدر ولا هادو كتستعملوهم البشره اللي هي دهنيه للغسل وللتعقيم.
مفهوم؟ هادشي غادي نقدروا نهضروا عليه في حلقه اخرى، يعني طرق الغسل والتعقيم في نفس الوقت. جبت لكم انواع من الغسولات، ولكن كيف ما عودتكم يعني في الحلقه ديال سكين كير كنبداو من الغسل، انواع الاشياء اللي ممكن تستعملوا للغسل، وكذلك الكوماج لتقشير او العمل على الاكسفولييشن، لان التقشير ماشي فقط لتقشير الخلايا، فهو للتقشير وكذلك باش نحركوا الدوره الدمويه ديال البشره ديالنا. وغنحتاجوا لي تونر ولا عرفت كيفاش نقولوا، زعما واحد الاداه اللي كدير البالانسين، كتوازن وكتخلينا البي اش ديال البشره مزيانه، وفي نفس الوقت فهي تونر يعني للترطيب وتهدئه البشره. الغسل ديالنا كيف ما كنعرفوا بطبيعه الحال ما حطيتش حدايا سميتو، ولكن غادي نهضر على الزيت. بالنسبه للاداه اللي كتجي قبل الغسل فهي المسح. كنمسحوا البشره ديالنا. علاش كنمسحوا البشره ديالنا؟ كاين بزاف ديال الادوات ديال المسح ديال البشره، كاين بزاف ديال الشركات، كاين بزاف ديال البراندات، كاين يعني تعددت الاشياء يعني الموجوده. ممكن انكم تقيدوا يعني بادوات يعني للمسح بحال اللي كيتسموا لي ميسيلير، ممكن تاخذوا بحال هادوك اللي كتكون ولا اللي هما تيكونوا بحال الشكل ديال بيفاز. لي بيفاز هما اللي كيكون نص ديالهم ماء ونص زيت، مفهوم؟ ممكن هاد القاعده حتى هي، اولا ممكن ديروا الوسطيه انكم تمسحوا قبل بزيت. انا بالنسبه ليا يعني الزيت اللي كنمسح بها على حسب البشره ديالي، وعاد ديك الساعه انا غنعطيكم لجميع انواع البشره. بالنسبه للبشره ديالي فالكل يعني تيعرف باللي البشره ديالي اتوندونس اكنيك، داكوغ. اذا كنستعمل يا اما الزيت ديال النيجيل حبه البركه، يا اما الزيت ديال النيجيل اللي كتعجبني بزاف، ولكن المهم نتوما نعطيكم، ولا زيت زيتون. انا قبل يعني كنت كندير غير زيت زيتون، دابا خديت الزيت ديال النيجيل مخففه بزيت زيتون، يعني ماشي كونسونتريت، يعني ماشي مركزه، ولكن خديتها مخففه، لان فاش كنجيو نعصروا الزيت ديال النيجيل كنبقاو في ديك القاعده ديال الاكسده والتاكسد وما الى ذلك، بحال البذور ديال الكتان وما الى ذلك، فانا اخففها، يعني كنستعمل منها غير شي شويه باش ما نبقاش في ديك القاعده ديال التاكسد ما تاكسد. دونك كندير شويه ديال زيت زيتون وشويه ديال الزيت ديال النيجيل ولا حبه البركه، ولا ممكن زيت ارغان خام ولا زيت لوز حلو، المهم كتبقاو في هذا، ولا زيت السمسم ممتازه كذلك، منها كتمسح ومنها كتحافظ على البشره ديالك. كنمسحوا البشره ديالنا قبل، وهذه خصوصا الناس اللي كيستعملوا المساحيق بحال مثلا لي زيكرون لي فون دو تان وما جاورها، ضروري خاصك تمسح عاد تغسل، مفهوم؟ نجيو للادوات الغسل. عندنا ادوات الغسل يعني متعدده، ممكن تاخذوا لي لوسيون، ممكن تاخذوا كاين بزاف ديال الحوايج، ولكن بما اننا نتكلم على كل ما هو طبيعي، فانا جبت لكم بعض انواع يعني ديال الصابون اللي كيكون ما مصايبش من ما عرفتش كيفاش نقولها، ماشي بلي سود كوستيك وداكشي، لا كيكون مصايب من الخلاصه ديال الكوكونات ولا ديال الكوكو، كيكون مصايب بالخلاصه ديالها باش كنحصلوا على الماده ديال الصابون الطبيعيه، يعني ما كتكونش فيه الرغوه وهذيك المسائل يعني اللي كتكونوا كتعرفوا. كاين مثلا بحال هادو كيكونوا كيتباعوا، كيكون صابون بلاغجيل، هذا بصابون بلاغجيل الابيض، عطيتكم غير مثال، هذا صالح للبشره الحساسه، مفهوم؟ البشره الحساسه والجافه، كيكون فيها لا اكزومبل ديال الانواع ديال الصابون اللي ممكن تاخذ البشره الحساسه والبشره الجافه. الصابون كيكون كيحتوي مثلا على الكوكو، على الارغان، على كاين لي صابون ديال العسل، على تيكون فيه مثلا سميتو الشوفان، الحليب، وبزاف ديال المسائل هادو كيكون غسل وفي نفس الوقت ترطيب للبشره. كنجيو للانواع الاخرى ديال البشره، كنلقاو مثلا هادو اللي كيكون فيهم المثال كيكون وكلهم هادو بالخلاصه بالمستخلص ولا الخلاصه ديال الكوكونات. كاين هادو مثلا كيكون فيهم النيله وبزاف ديال الحوايج، هادو اللي كيكونوا غسل وكذلك تفتيح ديال البشره. كاين هذا النوع هذا اللي كيكون هذا خاص بالبشره، يعني اللي كتكون
هذا خاص يعني صراحه بالبشره اللي كتكون دهنيه. هذا فيه السبيرولين وفيه الشاي الاخضر، الشاي الاخضر ماشي فيه الشاي الاخضر، وكيكون فيه الويل اسونسيال. مفهوم؟ بالنسبه للويل اسونسيال بالنسبه لي صابون الناس اللي كيكونوا حوامل واللي عندهم حساسيه من لي زويل اسونسيال والدراري قل من 5 سنوات ولا 6 سنوات انتردي عليهم لي زويل اسونسيال. مفهوم؟ الزيوت الاساس، كنهضر على زيوت الاساس ماشي البيرفيومز، ماشي اللي كتكون جايه لاغوما يعني على شكل رائحه. ملي كنغسلوا البشره ديالنا شنو كتحتاج البشره هنايا؟ كتحتاج مره حتى مرتين كحد اقصى غوماج. مفهوم؟ وكتحتاج ماسك مره حتى مرتين في الاسبوع على حسب الحاجه. مفهوم؟ هنا كنجيو الاختلاف في انواع البشرات. كاين البشره اللي خاصها لي ماسك اللي تشربوا هذيك الزيوت والمشاكل اللي كاينه في البشره. مثال عندنا الطين مثلا الاخضر. مفهوم؟ عقلوا معايا. كاين الغاسول، هادو البشره اللي قلنا فيها لامبيرفيكسيون دهنيه وفيها بزاف ديال وفيها مشاكل يعني على المستوى ديال السطح ديال البشره. وكاين النيم، البودره ديال النيم. مفهوم؟ ممكن اننا ناخذ واحد ونزيدو معاه شويه ديال البودره ديال النيم، وممكن اننا نتقيدوا فقط بالطين الاخضر ولا الغاسول ولا البودره ديال النيم ولا حتى السبيرولين. مفهوم؟ هادو شنو كيديروا؟ هادو منها تتلعبي على جوج الحوايج: تعقيم للبشره وتنظيف للبشره وتنظيف للمسام اللي ممكن انها تخرج لنا الحبوب. مفهوم؟ بالنسبه البشره اللي كتكون عاديه الجافه، انواع ديال الطين اللي كتستعمل فهي متعدده. عندنا الطين مثلا الابيض، عندنا الطين الوردي، عندنا الطين الاحمر، وعندنا الطين الازرق. صافي. بالنسبه للنيله وما الى ذلك هذاك ناقشوه يعني من بعد. هذوك تيتسموا بالنسبه لي انا اشياء يعني تضاف، يعني اشياء كنضيفوها، ما كلشي متوفر، ولكن هذيك تنسميها انا اشياء مضافه، لان هادو لي ماست هاف. وهادو اللي كنهضر عليهم انا لي ماست هاف ماشي كتاخذوهم كاملين. بحال مثلا البشره الجافه ممكن تاخذ يا الوردي يا الاحمر يا الازرق. الفرق ما بيناتهم ماشي شي فرق كبير على ما يروج، لا ماشي شي فرق كبير. بحال مثلا البلو كنقولوا حنايا يعني كيعطي داك ليكلا. الاحمر والوردي للبشره المرهفه والمتهيجه. بالنسبه لي انا كاملين بحال يعني كاملين بحال اللي خديتو فيهم في هادو اللي قلت يا ابيض يا احمر يا ازرق يا وردي فهو ممتاز. كيبقى الاخضر والغاسول. الغاسول صراحه صالح لجميع انواع البشره، ولكن يستحسن تستعملوا البشره اللي هي عندها البشره يعني دهنيه. وكيبقى النيم ولا السبيرولين فهو من احسن النيم. انا النيم ولا الشاي الاخضر. الشاي الاخضر اللي هو بحال اللي كنقولوا له الماتشا تيجيني انا غالي، دونك النيم ممتاز. يعني النيم الثمن ديالو مقارنه يعني بالماتشا يعني ممتاز. غادي نجيو شنو بقى لينا من بعد فاش كنديروا الغسولات ديالنا ولا لي زارجيل ديالنا. هنايا كاين فرق ما بين البشرات. البشره اللي عندها دهنيه ممكن انها تزيد شي شويه ديال خل التفاح، شي شويه، ماشي غير على لاكتيفاسيون مي اونتي باكتيريال، هو مضاد يعني للفطريات ومضاد للجراثيم وبزاف ديال الحوايج، كتزيد شي شويه. مفهوم؟ وبالنسبه للبشره تنتمنى نكون ما دوختكمش. بالنسبه للبشره جميع انواع البشره فممكن انها تستعمل المقطر. كنهضر على المقطر ماشي ريحه، ماشي لو ديستيلي زعما ما مقطر مع الريحه ولا شي حاجه ديال الورد، لا كنهضروا على المقطر ديال الورد. مقطر ديال الورد البلدي ولا الورد ديال الداماس ولا اللي كان، يعني ما عنديش انا اشكال في الورود كلها لانها كتحد على ترطيب وتهدئه وتفتيح البشره. مفهوم؟ يعني كيتحدوا في هاد المنظومه ولا في هاد الرتبه العلاجيه. مفهوم؟ اذا كيكون عندنا ماء الورد صالح لجميع انواع البشرات، للترطيب للتهدئه لبزاف ديال الحوايج. غتبقى اضافه وحده بالنسبه للناس اللي عندهم البشره دهنيه وفيها حبوب وزهم، ممكن انها الماء ديال الورد ديالها تقسم يعني احسن، حيت هذا باش ترشي به العينين والجسم كامله. ممكن يعني للتعقيم كنخفوا ماء الورد مع خل التفاح وكنعقموا به كذلك البشره ديالنا. ممتاز جدا للتعقيم والجميل يعني في خل التفاح. ربما هاد القاعده واش نتوما عارفينها ولا لا، فهو عاده على انه انتي باكتيريال وكذا، فهو اونتي طاش ضد التبقع والبقع اللي كتكون
تكون في البشره، لانه اسيد حمضي، وكل ما هو اسيد يعمل على تقشير البشره. على ذكر التقشير، بالنسبه لاهم المقشرات اللي كاينه اللي ممكن تستعملها البشره الجافه والبشره الحساسه وما الى ذلك، فهو الشوفان كمقشر ممتاز جدا لهذه الانواع ديال البشرات. بالنسبه للبشره اللي هي فيها لي زامبيرفيكسيون، حبوب وكذا، النيم ممتاز جدا كاداه تقشير، ونبات السدر كذلك فهو ممتاز. نجيو لهنايا، هذا غوماج. هضرت على الكوماج، بغيت نقول لكم كاين كوماج ديال الاعشاب. كوماج بما شنو معنات كوماج ديال الاعشاب؟ منها كنعمل على تقشير الخلايا ديال البشره، ومنها كنشد البشره، مفهوم؟ ممكن انني نخليه لكم يعني في قناه الوصف ولا في اسفل الفيديو ولا هكا مكتوب بعض انواع الاعشاب اللي ممكن اننا نجمعوا مع سواء مع لاغجيل، مع الصلصال، سواء مع الغسول اللي بغيتو، اللي عندكم متوفر. غادي نجيو دابا لادوات الترطيب. بطبيعه الحال ادوات الترطيب ديما كنبقاو حالتين حدا ادوات الترطيب. شنو هي الاشياء اللي في الطبيعه اللي ممكن انني نرطب بها؟ كونوا اكيدين على انني الا بديت كنذكر لكم الاشياء اللي موجوده في الطبيعه واللي سخر لنا الله عز وجل، فخصني يوم كامل يعني لذكرها. هي عديده ومتعدده. عندنا راه غير او نيفو ديال الزيوت اللي اصلها بذور، مثلا اللي اصلها بذور لان كتكون فيها نسبه عاليه من الفيتامين او. راه حتى الزيوت اللي اماسيغي ولا بالماسيغاسيون ولا بالنقيع الزيتي فهي ممتازه، لان اصلا الحلقه السابقه رحنا هضرنا على المركبات ولا الاعشاب، على المركبات اللي كتحتوي عليها، فعديده ومتنوعه. ولكن انا كيعجبني على مستوى الترطيب الزيوت اللي اصلها بذور. كنجيو الزيوت اللي اصلها بذور على الترطيب هنايا هنا كنحبسوا شي شويه. علاش؟ حيتاش عندنا انواع ديال البشرات. كاينه البشره اللي محتاجه دهون، وكاينه البشره اللي محتاجه البالانس، ليكيليبر، ترطيب ولكن بليكيليبر، مفهوم؟ غادي نعطيكم بالنسبه للبشره الجافه وما جاورها. البشره الجافه وما جاورها هي زعما كاينه البشره المعتدله والبشره الجافه الحساسه وما الى ذلك. كاين مثلا هاد لي كريم، رحنا هاد الكريم هذا سبقنا صايبناه على المباشر، وراه ممكن الا رجعتوا للصفحه ديالي الخاصه بالقيس بيوتي وتكتبوا كريم اساس، لان هادو تيتسموا كريمات اساس. كريم اساس ما درناش فيه شي اضافه، نتوما كتضيفوا شنو بغيتوا. كريم الاساس اللي هو على باز ديال زيت زيتون ولا زيت جوجوبا، بالنسبه للبشره الدهنيه زيت جوجوبا، بالنسبه لجميع انواع البشره فزيت الزيتون ولا زيت اللوز الحلو ولا زيت السمسم، مفهوم؟ هادو ممتازين جدا. كنحتاجوا دهن اللي هو زيت، وكنحتاجوا ماده للجمع ومحبه للزيت هي لا سيغ دابي صافي. لا سيغ دابي هو شمع النحل. ممكن تستعملوا شموع اخرى مصنعه، ولكن انا كنبقى في الطبيعه، يعني ما كاين محسن من الشمع ديال العسل. كيعمل علاش كنضيفوا شمع العسل؟ يحتوي على عده منافع للبشره، فهو مرطب مهدئ ضد المشاكل اللي كتكون على السطح ديال البشره. ولكن انا الاضافه ديالو هنايا باش يجمع ليا، لان عندنا ادوات للجمع وهو محب يعني للزيوت، فهو غادي يجمع ليا الزيت. كاينه اشياء اخرى كتكون محبه للماء، ولكن انا دائما عندي قاعده ما كنبغيش اضافه الماء، لان الا ضفنا الماء فهي اداه قابله للتعفن، وماشي غير قابله فهي يعني حضرته للتعفن. وهنا غادي نحتاجوا ادوات يعني للحفظ، مواد حافظه. بالنسبه للمواد الحافظه ممكن نناقشوها يعني في حلقه يعني بوحدها، لاني عندي عليها يعني بزاف ما يقال. غادي نرجعوا للكريمه ديالنا. كاين بحال هاد الكريمات هادو اللي كيتصايبوا بلا سيغ دابي والزيت يعني لصالح النوع ديال البشره ديالكم. كاين مثلا الجيل ديال الالوفيرا. جيل الالوفيرا ممكن تربيو الالوفيرا ديالكم وترطبوا بها، مفهوم؟ وممكن انكم تاخذوا لي جيل الالوفيرا يكونوا يعني جوده ممتازه. ولا ممكن زيت بذور، زيت بذره، زيت شي بذره. انا مابغيتش نقول لكم زعما من زيت، نتوما اي زيت ديال بذره كتبغيو. زيت مثلا بذور السمسم، زيت اللوز الحلو، زيت ارغان، زيت زيتون كذلك. هي زيت زيتون ديال التجميل، ماشي هي الزيت ديال الماكله. خصها تكون الاكسترا فيرج، هي اللي صالحه للتجميل. الحلقه ديالي اوشكت على النهايه.
قبل ما ننهي الحلقه غادي نهضر على جوج ديال الحوايج اللي هما ديال البان ولا ديال الحمام، هما غادي نخليهم هما الاخرين هما غادي نهضر عليهم. بغيت نهضر على قبل ما ننهي الحلقه نهضر على البذور، الزيوت اللي اصلها بذور. الله يرضي عليكم، الزيت اللي اصلها بذور ما تقولوش لي راني وقفت، حيت كل مره كيعيط لي حد كيقول لي لا راني وقفت حدا السيد راه بريساها قدامي. ماشي البريساج علاش كندوي انا كندوي على لاباري خصها تكون كتبريسي في البارد، مفهوم؟ داكشي علاش ملي كتكون كتبريسي في البارد كتعطينا غير شي شويه. ما يمكنش يقول لي المهم ما ندخلش في البرايسز في الاثمنه وما الى ذلك. المهم انا غير وضحت هذه النقطه هذه ونمشيو دابا للبان. بالنسبه للكور ديالنا الاكسفوليشن، يعني ملي كنهضر انا على سكين كير لا اتكلم فقط على الوجه والرقبه، لا، فانا اتحدث عن سائر الجسد، مفهوم؟ كله خصو يكون بحال كلشي خصو يكون لون واحد، ما تكونش عندنا واحد البلاصه فيها لون واحد البلاصه فيها لون. بغض النظر ما نهضروش على هذه الفتره هذه اللي دازت يعني ديال البحر والبيسين وما الى خدينا لون وهذا. احنا داخلين دابا على الفصل ديال الاجواء البارده والمعتدله. دونك هنا غادي يصلح لنا نديروا الاكسفوليشن ولا التقشير ديال البشره. من احسن الاكسفوليشن اللي كتعجبني للبشره ديال الجسم اللي هي التبريمه. مفهوم ديال التبريمه ولا خلطه التبريمه ممكن نخليها لكم يعني من الاحسن، لان بحال مثلا هنا التبريمه جامعه بزاف ما شاء الله، جامعه اشياء للتقشير وبزاف ديال الحوايج ممكن انها تجمع فقط يعني بلا صابون بلدي، لان فيها الاكتيفيتين يعني فيها مواد فعاله ما محتاجاش يعني صابون بلدي باش يتم المزج ديالها. لان حنا عندنا قاعده التبريمه ضروري كنزيدوها مع يعني مع الصابون البلدي. لا، الصابون البلدي في التركيبه ديالو باش محضر يعني مع التبريمه اللي كتكون فيها اصلا مواد اكتيف يعني مواد فعاله، الا درناها ضفنا ليها الماء فهي كافيه جدا. 10 دقائق وكيتغسل الجسم، مفهوم؟ هذه تنهضروا على التبريمه. والتبريمه قبل ما ننهي الحلقه على نهيها، التبريمه راه قلنا فيها مواد فعاله، دونك ما محتاجاش داك الكيس وما الى ذلك، يعني هي اصلا فيها مواد فعاله. كنهضر على التبريمه الحقيقيه فيها مواد يعني تقشر وتجدد الخلايا. علاش غادي ندير انايا الكيس من الفوق؟ لا يجوز، مفهوم؟ نجيو احسن حاجه يعني ما نقدرش نستغنى عليها الصراحه في لو بان، ما كانش داخله يعني في السياق ديال الفيديو، ولكن انا بغيت نهضر عليها، اللي هو الملح ديال الابسوم ولا الملح الانجليزي ولا حتى الملح ديال البحر، ما عندناش مشكل. هادو واحد فيهم. الملح ديال البحر ولا الملح الانجليزي ممتاز جدا، ليس فقط يعني على اساس انه ملح معقم وكذا، لا، على اساس انه يعطي طاقه للجسم. الملح بصفه عامه، الملح العادي يعني ديال البحر يعطي طاقه، مفهوم؟ هنايا شنو كنديروا؟ اضافه اعشاب. ممكن يعني نخليها لكم يعني من بعد، غير يلا يرضي عليكم ملي كنستعملوا تبريمه ولا ملح ولا شبه ولا اللي استعملنا يعني للبشره ديال الجسم، عند ضروري من الترطيب. ما عرفتش علاش الجسم كنساو ليه الترطيب. رحنا نشفناه، جبدناه، قشرناه وبزاف ديال الحوايج، يعني يلزم علينا اننا نرطبوه. ممكن ترطبوه بماء الورد الا توفر، وممكن انكم ترطبوه باي زيت يعني كيتوفر عندكم، ولا كريم يعني للجسم. انا تنبقى في القاعده ديال الوسطيه، كيعجبني كل ما هو طبيعي، يعني حتى غتحضروا الكريم خصو يكون اصله يعني محضر طبيعيا. كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم يعني تكون نالت الاعجاب ديالكم. بطبيعه الحال جات الحلقه شويه طويله، ولكن راه هضرنا فيها بليتو، سمحوا لي على بزاف ديال الحوايج. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ولا عندكم اي سؤال او تساؤل ممكن تخليوه لي يعني في الاسفل. ومرحبا بكم ومرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناه ديالي بلقيس بيوتي، والصفحه على الفيسبوك وكذلك على الانستغرام فهي كذلك بلقيس بيوتي. تحيه طيبه ويومكم مبارك.